في تقصير كتير مهم من الجهتين. الرجال ما عم بيقبل يعطي حقوقها الكاملة للمرأة، والمرأة كمان ما عم تعرف تدافع عن حقوقها مثل ما يفترض إنه تدافع عنهم وتحصل عليهم.